كيف الشباب؟ شو الاخبار؟ هلا انا بالعادة ما بطالع هيك شغلات، بس هون في كلب، يعني مع احترامي للالفاظ البذيئة، يعني لانه الالفاظ البذيئة قليلة بمستواها انه تنسب عليه. فهلا هو في عام شو عامل هذا الزلمة؟ راح اول شغلة عملنا تحدي انا وهذا، على الصراحة حتى اسمه والله نسيت شو اسمه، يعني اصلا ما بعرف شو اسمه للزلمة يعني، بس مسمي حاله رازرفورد. رازرفورد، الله الكسوف مسمي لي رابو كمان. المهم هذا الزلمة حاب نطلع جولة انا وياه. هاي الجولة بدت على خير، اول شي تمام، بلشنا بالراب من عندي ونهيناها من عنده، بعدها عندي الى اخره هيك، يعني بلشنا واحد بواحد واحد بواحد، وطبعا في اختلاف ايام بينه وبينه. هلا هو حذف الرابات تبعوته، حذف القناة تبعوته، حذف التعليقات تبعوته، مدري شو. بعد شهر ونص اجى الزلمة بده يطالع راب علي. ما اختلفنا، قلنا له يا بني ادم. هلا بننتقل للتعليقات، ننتقل هون للتعليقات، تمام. هلا هاي التعليقات تمام الى اخره. وين هن وين هن؟ احدث تعليقات، خلينا نحكي بالاحدث. هلا هون هو عم يعيرني بغلطة طلعت مني، تمام، عادي عادي، هي حدا بيغلط. حتى في هلا بطلع لك يعني رابرية مشهورين بيغلطوا، يعني ما أنا شغلة انه الواحد يغلط، عرفت كيف؟ فبس المهم الأداء والكلام ويكون مفهوم ويوضح القضية اللي عم يحكي فيها، لأنه هو الراب بشكل عام أو كمبدأ عم يحكي فيه، هو عم يحكي قصة، تمام، وانت عم تعطي قصة عم تحكي قصة صايرة معك، او عم تحكي عن خصم، او عم تحكي اشياء شو دليلة صحيحة، شيء موجود، تمام. انا هون شو قايل له؟ والله شي منيح انك عرفت تطالع غلطة برابي، يعني عم هنيكم من كتر هذا الحكي، يعني عرفتوا كيف يا شباب؟ من كتر ما عدته وحفظته وبصمته وتعلمت منه، انه هو عايده وحافظه لحتى قدر يطلع غلطة. يا ريتها غلطة، يعني شو هالشغلة، يعني غلبت حطيت النقطة والقاف، يعني شو الشغلة العظيمة. طبعا اذا بتغير نقطة مثلا كشك او كسك يعني بتختلف اكيد، ما اختلفنا، بس يعني واضحة، يعني ما بدها شي. هون لا تحكي بغلطة صغنونة برابي ومانك عايد رابك يلي حاسفه يا خاضع يا هربان يا حازف التعليقات والحساب، وبعد شهر ونص جاي تعوي يا ابو مشاهدات النار. هلا برجيكم وين هو قايل عن مشاهدات ونار. هذا برابو جديد، ما انا عم بحكي عن راباته القديمه. راباته القديمه كلان كلياتها ما بتتجاوز، يا دوب بتتجاوز ال100، يا دوب اللي طالعون علي عم بحكي، ما عم بحكي على اللي قبل. اللي قبل انا كيف جايبين هاي المشاهدات اللي عنده ما بعرف للصراحه، يمكن اكثر واحد جايب يمكن 200 بظن، ما بعرف قديش بالضبط. المشكله حازف قناته وحذف التعليقات اللي كان بعت لي هون، مشان هذا اثبات انه هو خاضع، لانه واحد لما بده يحذف التعليقات، تمام، وبده يحذف القناة، او لا حذف الفيديوهات وحذف التعليقات، حلو، وبعدين حذف القناة. هو شو حكى لي وقت اجيت انا واجهته؟ قال لي هلا برجيكم التعليق اللي كتبه، انه قال شو بندوا له الحساب. حبيبي وقت بيبندوا الحساب، تمام، بينحذف بس الفيديو يلي صاير عليه مشكلة، تمام، ما بيحذفوا القناة ولا التعليقات. بعدين حتى لو تبندت الحساب ما بيروحوا التعليقات، لانه التعليقات مثبتة لا تزال. هلا بفوت على ارشادات يوتيوب بذاتها وبطلع لك هي كمان، ما عندي اي مشكلة. اليوم السهرة عليك ساعة ساعتين بضل عم بحكي عليك عادي، ما في مشكلة. لا تقول لي غلطة صغنونة، هون كاتب لي هو تمام غلط، بعدين كل واحد حكم وتفكره راسرفورد كابوسك يا زلمة ومدري شو. هلا بثبت لك انه انت، لانه عند متابعينه كلياتهم ما بيطلعوا 9، 9 ومدري 8، ما بعرف مدري 10. هلا برجيكم. طب اعطيك اكبر دليل، هو ما عم يتكبر التعليق، دقيقة بس. المشكلة ما عم يتكبر التعليق، ما بعرف ليش، بس عملنا تعديل حتى نشوف. قلت له اكبر دليل انك هو واحد ادائك زبالة، 2 لا يقارن حتى في حذاء حيوان رابرية، وفعلا يعني أداؤه للصراحة زبالة. هلا بسمعكم أداؤه. 3 ما عنده قوة بالكلام. 4 ما عنده إتقان، وفعلا ما عنده إتقان كمان. 5 ما بيعرف يرد بأي شيء وبيحكي أي شيء، بس المهم بيطلع صوته. هذا الشيء موجود. هلا بسمعكم الراب الأخير، هو بيثبت عن كل راباته اللي قدمها يعني على الصراحة. بس هدوليك لو بينزلوا فضيحته حاشات الذكر يعني شيء بالخيال. 6 ما عنده متابعين، وفعلا ما عنده متابعين. 7 متابعينه يلي متابعين، 9 مدري 10 ما بيحكموا عدل. وعلى فكرة هو كلياته حساباته ومتابع حساباته نفسها هي عم تتابع قناته، ومن هالشي قناته ما عم تكبر. 9 لم يعترف بالخضوع، هو خاضع ورجع حتى ما بعد ما حذف كل شيء ولا كأنه كان موجود، رجع عمل قناة جديدة وخضع بكلامه. وفعلا هلا بسمعكم كيف هو خضع بكلامه. 10 فهي 1000 دليل لسه موجود يثبت كلامي صح. هذا اللي صاير. تمام، يعني عن جد أنا غبي، شو دخل هذا الكلام؟ إذا أنا هو أنا غير شخص، وراح تتأكد لما غلطت وتحديتني. طلع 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 هون. هلا هو شو قايل هون؟ لا تقول لي غلطة صغنونة غلط، بعدين كل واحد حكى معك، يعني هو ما عرفان يحكي تمام، بس إلى آخره. كل واحد حكى معك إنه بتفكروا راذرفورد. شو قايل هون؟ يعني عن جد أنا غبي، شو دخل هذا الكلام؟ إذا أنا هو أنا غير شخص، وراح تتأكد لما غلطت وتحديتني. ها ها غلطت وتحديتني ونزل عليك ال diss. يعني تفضل، يعني تفضل. سبحانه سبحانه لهالرب كيف بيفضح البني آدمين. ليك هون شو كاتب لي، ليك الهربان، ليك لك وين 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 هربان يا بني آدم؟ سمعت رابك وللصراحة من كتر الانبهار دمعت طيزي. وقال شو مخبص براسك وماحي أساس الحقيقة اللي صايرة، ومين قال أنا سبب الدين، وين أنا قايل عمري 30؟ فعلا هو قايل أنا عمري 30 ومدري شو. هلا بسمعكم الراب إلى آخره. هاي كلياتها فيكم توقفوا الفيديو وتسمعوا هاي كلياتها. هون بعدها كاتب لي رد على ال diss ولا خسران وهربان، يلا اركب مدري شو. رجع اساسك، انا قايله بالرابات الاولى يلي حازفهم ونزلهم على قناتك، وبرد هذا الشرط يا بلا اساس انت. يعني هو ما عنده اساس. هون جايب لي من حساب، ليكو حساباته كلها وهمية. مين سحبوا لك طيزة؟ صار لي شهر منزل عليكم شو صار فيكم. واهم شيء نزلتوا الرابات القديمة اللي علي عشان عبركم، لان هاي من شروط الرد عشان العالم تعرف مين الرابح يا اهبل، وغير هيك العالم حكمت مش الحال. واهم شيء نزلوا الرابات القديمة عشان عبركم، ولما بدك تيجي تحكي تعال بحسابك تبع قناتك المنزل منها، مش تجي من حسابات وهمية. فعلا عم يجي من حسابات وهمية يحكي، يعني وين حسابه الاساسي انا ما عرفت. هون ليك هي قبل 3 اسابيع، يعني قريب الشهر. تمام، كل تعليقاته ورده كلياته شي 7 ايام و5 ايام وقبل يوم، ليك لو عرفتوا كيف. هاي شاب اسمه القناة الرسمية، والله ما بعرف، ما بعرف ولا الشاب زيادة. جبل إذا بدك تعبرهم خلي ينزلوا رابات الأولى يلي حذفون واللي فيها خضوعهم وقناتهم جديدة بدال اللي خضعوا فيها وحذفوا تعليقاتهم وفيديوهاتهم وكل شي دلائل حذفوها. هون بس رد على آخر diss مفكر، هي قبل يومين، وهذا قبل 3 أسابيع. شو اسمه هون كاتب لي 55 مشاهدة، هذا عمرك ولا مشاهدات؟ كمان أحول شي حلو والله، صار عم يجي الحول يتحدوني. شيخ يضحك عليك. على فكرة هاد نفسه باين وجاي يتفلسف بالتعليقات. نصيحة من أخوك لا تعبر، هذا شاب ما بعرف، هذا القناة الرسمية نفسه. لك شو عبر ما عبر، والله لو تجي أمه وأخته ولا إلى آخره. ها التعليق قدامكم اقرأوه مثل ما بدك خيو. على كل حال نحن ناطرينك بشيء جديد، سواء كان عليهم أو الشباب ما همهم أنا أطلع اليوم. هذا إثبات إنه هذا مو أنا، لأنه هلا من شوي كمان بدي أرجيكم تعليق، والله يمكن حاذفه. هو في تعليق هو كان حاكي فيه إنه أنا عم بحكي من حسابات جديدة. طيب سؤال، حسابات جديدة على القليلة بتحقد عليكم الشباب، الشباب كلياتها بالتعليقات عم تحكي، ما عم تحقد عليكم، هن ناطرين شيء جديد مني، سواء كان عليكم او على شيء تاني او عم بحكي اي شيء، تمام؟ هذا اثبات انه هذا مو انا. وانتبهوا مشان الدلائل والدليل على هذا الحكي، مشان ما يقول ها عم يحكي هيك مشان يبرر حاله. لا خي، لا عيني، لا يا عين بيلي نفضك. وقت واحد بده يجي يحكي بدليل ما بيقدر يعدل عليه الا اذا كان حلو جديد. اما هاي التعليقات كلها قديمة يعني، وفي تعليقات من قبل بالقناة فيك تتأكد منها. معقول كل هالايام انا كنت ناطرك لحتى اجيت حدك؟ يعني شو هالسفاهة اللي فيك يعني؟ شو هالتفاهة اللي براسك؟ بعدين في 1000 واحد، يعني في 1000 واحد كاتب تعليقات وكذا كذا كذا، فيك تفوت تشوفهم يعني. هون فكرتك حلوة عجبتيني إلى آخره يهدروه. انتقل لهون، مالك بالراب، ليك نفسه نفسه نفسه. سبحان الذي. يلا صف حد وتعا حدي لأني عاشق التحدي. استنى الدس لكان. مين بيحكي هيك إذا ما كان هو؟ ناطرك ولا تهزم مثل أصحابك. مين قال لك صاحب هرب؟ يمكن يومين بيكون رد نازل. انت يلي هربت وما بدك ترد. لك كيف ما رديت يا بني ادم؟ كيف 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 هذا الحكي؟ لك هي قبل 3 اسابيع. يا الله دخيلك. حذف تعليقاته وحذف فيديوهاته ومسح كل فيديو الى اخره. تمام، هي وقفوا الفيديو شوفوا. أفا كان بدي انزل اليوم واحد لسه اقوى من هذا بكتير، لسه ما شفته كذا كذا كذا. القناة تنحذف، حد انحذفت، حدا بلغ عليها راح يعملوا قناته ويبعتوه. تفضل تفضل، هذا اثبات انه هني هربوا يا بني ادم. برجع وبكرر لك، القناة لما يتبلغ عليها ما بينحذفوا، بس انت كان بدك تحذف الدليل على خضوعك. انت كيف بدك تلغي هذا الخضوع اللي عليك؟ وتبينت لك وحبيب ليك، لا تفكر انا ناطر فيديوهاتك القديمة لحتى اثبت خضوعك، لا، في 1000 طريقة اثبت لك خضوعك. بعدين انا ما تنسى في انت راب جديد منزله وراح خضعك فيه، لا تزعل لا تزعل لا تخشى شيء. عودة الشباب يا زكي، انت القناة عم بوضح له انه القناة وهيك. اول شيء زكي بهي، تاني ان شاء الله قناته تبخرت، هو راح يعمل قناة ومدري شو هون المشكلة، ما فينا نعمل قراءة المزيد مدري ليش. ما هو عم يحكي انه اعترف انه القناة تبخرت ومدري شو، المهم انه عم يثبت وجود انه ما في شيء اسمه تبليغ. هذا دليل كبير على الخضوع. لك شو بدك فيه هذا مدري شو، هذا واحد تاني ما بعرف مين يعمل شو بيحكي عشان ما تعبره كويكو ما بعرف مين. انت اهبل شين حظت القناة ما بيروح التعليقات مدري شو يا خاضع. جبل لا تعبرنا حتى ينزلوا رابط الأولى خاضعين فيها، إذا بيرجعوا تعليقاتكم كمان أحسن. وأنا على فكرة كان في راب جاهز عليك، بس أنا بدي أعمل راب جديد. هي القيادة باللاجدات، لا تعبروا الأخو الشرموطة هذا. سؤال مين هذا قيادة؟ ها؟ يعني كل قنواتهم حلو قبل سنة وسنتين وثلاثة وأربعة يعني واحد بده يعمل شيء تعليق فيك حلو، أقل شيء الحساب جديد يا حيوان أنت. مار إلى آخره شو ما كان الاسم. والله يا جماعة ما قصرت فيه، بس كان لازم تنهيها هيك فورا عليه تسكر له انه ما لازم انهيها. شو بدي بهالتعليق الى اخره. يا الله خي شو انت مساوي حرمت غن. الله عليك يا قناة الرسمية حبيب قلبي. كأني قرأت عنده 35 طلع مدري شو شو كذا كذا كذا. هون غلبطت، فكرت انه قناته القديمة تمام، عد ما هو كان مشهور كان يحكي عن حاله انه عنده مئات والاف المشتركين والمتابعين. هلا هون كنت طلع هون مكتوب 5 ردود، 5 ردود، نعمل على ال5 ردود هيك ما انهم موجودين، حازف التعليقات. يا خاضع يا هربان يا حازف التعليقات. هلا هيك بننتقل للراب اللي قبله. عليه يشتغل بس. هاي التعليقات قدامكم فيكم تقرأوها.